إذا اليوم عندنا لا سيري نيميرو 7 كونديسيونور دو سينيال. دونك دخلنا السمانة اللي فاتت في الكور شابيتر 4، قرينا شوية على لي كونديسيون دو سينيال، تعرفنا عليهم. دونك اليوم نبداو لا سيري تي دي الأولانية عليهم. نبداو بليكزارسيس أ. عندنا ان كابتور تمبيراتور دو تيب بي تي 100. بون هاد المرة عطيت لكم الار 25 1000 اوم والالفا 25 000 375 كلفن موان زا. وهذا الكابتور est connecté au circuit de conditionnement montré en figure 1 pour mesurer la température de 0 à 50 degrés Celsius. السؤال الأول يقول comment choisir RP afin de limiter le courant IT qui passe dans le capteur RT à 50 microampères. Bon, السؤال comment choisir RP, la résistance RP, afin de limiter le courant IT qui passe dans le capteur RT. Bon, limiter à 50 microampères. دونك راني حاب كيفاش نخير ار بي باش الكورون ماكس اللي يجوز في ار تي ما لازمش يفوت 50 ميكرو امبير. شكون عنده فكره؟ دقيقه برك. عاود ليش قلت؟ بوتنسيال ماكسيموم يقدر يكون في هذاك الار تي نقسموها. بوتنسيال ماكسيموم تاعو شنو؟ نتاع اللي يكون فيه بور نتاع الار تي هذا. اها نسيو كيفاش نقسموه باش يجي نشوفو كال فالور نقسموه باش يعطينا 50 ميكرو. اها هذيك لا فالور هي لا ريزيستونس. اها وي دونك لا كيستيون هي ار بي. لا كيستيون نحوسو حنا على ار بي. دونك كيفاش نعرف في تي؟ لا طونسيون في تي. في تي كيفاش نكالكوليها؟ ديفيزور طونسيون. وي ديفيزور طونسيون. باش قلنا لومبلي تاعي نعتبرو ايديال، واني قايل في سيركي نورمال ايديال مانيش قايل، نعتبره توجور حنا ايديال، نعتبره دايما ايديال. دونك كورون اللي يجوز هنا زيرو، دونك نقدر نخدم هذا بديفيزور دو طونسيون. صح نلقى لا طونسيون في تي. كيفاش في تي ايكال كوا؟ ار تي لا ار تي بلس ار تي اها بون 5. فوا 5. دونك هكذا عندي في تي. زيد كمل، عطيتني نص الحل. ما دابا هذه نقولوا لازم نقسموها على عفسه باش تعطينا 50 ميكرو امبير. صح. وشنو هاد العفسه؟ لا هي لا ريزيستونس تاعنا، لا وشنو فالور تاع لا ريزيستونس. شكون فيهم؟ ار تي. ار تي. ماشي ار تي. ار تي ولا ار بي؟ ار تي ار تي. ار تي. طيب بيان. بيسك انا عندي لا طونسيون اللي يجوز في ار تي. بون لا طونسيون ابليكي ا ار تي، الكورون اللي يجوز في ار تي هو لا ميم اللي يجوز في ار بي، بيسك اون سيري نعتبرها. دونك لازم في تي ديفيزي بار ار تي لازم تكون صغيره على 50 ميكرو امبير. هذا ما كان صح. مي عندي ار تي تبدل مع لا طومبيراتير، كيفاش نخيرها؟ ار 25 ما باليش. ار 25 هي قلنا الكورون لازم ليميتيو على 50 ميكرو امبير. دونك ار تي كيفاش لازم تكون؟ مينيمال لا ماكسيمال؟ مينيموم. دونك لازم نخدم بور ار تي مينيمال. و ار تي وين تكون مينيمال؟ زيرو. 0 دوغري سلسيوس. صح. طيب يا دونك هذه لا سوليسيون. دونك كيما قلت
دونك اون سيبوزون لومبلي ايديال. دونك هنا خرجنا ديريكت اي تي كورون اي تي، دير ابليكيت لا لوا دوم هكذا. دونك بلا ما ندير ديفيزور طونسيون بعد نقسم على ار تي. دونك كورون هو لا طونسيون ديفيزي بار لي دو ريزيستونس، لا سوم تاع لي دو ريزيستونس 5 فولت على ار بي بلس ار تي. دونك لو كورون اي بي اي ماكسيمال، بون هنا اي بي يعني غلط، هنا اي تي، نورمال اي تي هنايا. على كل حال هي اي بي و اي تي لا ميم شوز، باسكو ميم كورون، باسكو كورون اللي يدخل لومبلي نيجليجيوه معليش. صح نكملو. قلنا حسبنا اي تي، دونك اللي لازم ليميتي ا 50 ميكرو امبير، مي السؤال نحوس على ار بي انايا صح. دوك لازم نعرف اي تي وقتاش تكون ماكسيمال. دونك كيما نشوفو هنا عندي ار تي فاريابل، دونك اي تي وقتاش تكون ماكسيمال كيكون ار تي مينيمال، ار تي وقتاش تكون مينيمال بيستون بي تي 100، دونك كوفيسيون تمبيراتور تاعها بوزيتيف، دونك ار تي تكون مينيمال ا تي ايكال 0 دوغري سلسيوس. دونك اي تي ماكس ايكال 5 فولت سور ار بي بلس ار 0 لازم تكون انفيريور او ايكال ا 50 ميكرو امبير. بون نخرج ار بي، نحسب ار 0، ندير ليكواسيون تاع البي تي 100 ار 25 والالفا 25 عطاهم لي، دونك ار 0 نلقاها 906 25. دونك منها نستنتج ار بي لازم تكون سوبيريور ايكالا 99.1 كيلو اوم، ونخيرها 100 كيلو اوم. دونك هكذا نكونو جاوبنا على بريمير كيستيون. شكون اللي عنده استفسار هنايا؟ حاجه ماشي باينه قبل ما نجوز سؤال تاني. ماشي وراي ار زيرو. ار 0 هي ار تي ا 0 دوغري سلسيوس. داكا. صح نجوز السؤال الثاني. قلنا proposer les valeurs pour R1 pour R1 R2 et V référence pour obtenir une tension, pour obtenir une sortie donc 0 à 2 volts. donc عندي السينيال هذا اللي تحصلت عليه تاع VT، سينيال VT donc تحصلت عليه à partir d'un circuit diviseur de tension. donc دخلته في هذا السيركوي à base d'ampli up فيه دو ريزيستونس وهنا طونسيون دو ريفيرونس. بون سقسيكم قبل ديال لا كونفيغوراسيون تاع لومبليفيكاتور هذيك واش نسميوها؟ لا كونفيغ تاع لومبليوب هذايا اسكو انفرسور نون انفرسور سويفر ديفيرونسيال؟ اعطيني الجواب اللي عنده محاولة يقول. يبقى نو انفرسور بيكون في بليكس. نون انفرسور وي، شنو فيه موديفيكاسيون صغيرة لهذه الفيراف. دونك هذه ترجعو ديفيرون شوية على نون انفرسور كلاسيك اللي نعرفه. دونك سؤال حاب نعرف ار 1 و ار 2 فيراف باش نتحصل في لاسورتي في 0 لازم تكون تبدل باش نلقى باش تبدل لي من 0 ل 2 فولت، معناتها تبدل لي مع لا طومبيراتور. معناتها كي تكون لا طومبيراتور 0 دوغري سلسيوس لازم هنا لا طونسيون تكون 0، كي تكون لا طومبيراتور 50 لا طونسيون لازم تكون 2 فولت. وقبل سؤال برك في رايكم نتوما هاد الكابتور كوين يكون الاستعمال تاعو 0.50 دوغري سلسيوس، باسكو لا بلاش تاعو لي طونجي دو ميزور تاعو ليميتي. وين نقدر نستعملو هذا؟ في الدار ماشي في الدار. دونك ابارامون يصلح غير للدار. صح. دونك كيفاش نديرو باش نلقى ار 1 و ار 2 فيراف باش نتحصل على هاد لا سورتي ولا هاد لا بلاج فارياسيون دو في او 0 2 فولت. بون ديجا تشوفوا عندي 3 فاريابل، عندي ار 1 ار 2 فيراف. دونك اون برانسيب واش لازم ندير؟ لازم نخرج او موان 3 زيكواسيون. صح نخرج او موان 3 زيكواسيون، نخرج ماكسيموم ديكواسيون. يبدا وي شكون يبدا لي ليكواسيون الاولانيه؟
الفي موان هو اسمه الفي زيرو طونسيون عند الار 2 هو الفي موان. لو ديما عندنا الفي زيرو ومع ار ان بلس ار 2 فوا الكورون اللي يفوت فيهم بلس الفي ريفيرونس. صح، هذه ليكواسيون الاولانيه. دونك في زيرو تيكالا ار 2 بلس ار 1 فوا الكورون اللي يجوز فيهم بلس في اف. صح، هذه ليكواسيون الاولانيه. زيدو معناتها خديت هاد لابرونش ديمارت من في زيرو ورحت حتى لهنايا. دونك هذه ليكواسيون جمعتهم كاع. زيدوا لي. منساوش بلي الهدف تاعي لازم ندخل لا طومبيراتور. كاين في بلس و في موان كيف كيف. صح. واش ندير بها هادية؟ شيخ الكواسيو قادر نديرو فيتي تولي تطلع لنا حتى وين راهي الموا بين الار 1 والار 2 تولي لنا في اف بلس ار 1 فوا الكورون اللي فوت ايتيغال فيتي. صح. طري بيان طري بيان. مي نقدر نعبر، تقدر تعبر عليها خير. عندها طريقة واحدة أخرى. حنا في ليكواسيون الأولانية كان عندنا الكورون يجوز في ار 2 ار 1. ليكواسيون الأولى. شوف دونك هاد الكورون ماذا بيا نتخلص منه، ماذا بيا نحي لي فاريابل. دونك كيفاش نكتب ليكواسيون تاعك دوزيام؟ وين نكتبو في اف بلس في ار 1 ايتيغال فيتي. لا دونك انا هذا نجبدو الكورون طوي تيغال. صح. طيب دونك نجبدو الكورون. كيفاش حيساوي الكورون؟ نسموه مثلا اي ار 1. نسموه اي ار 1. فيتي هو في ريف على ار 1 بلس ار 2. فيتي موا فيتي موان في ريفيرونس على ار 1. طري بيان. دونك فيتي موان في ريفيرونس على ار 1. صح. دوكا نقدر نخرج دوكا ولات عندي قيمة هاد الكورون. دوك كي نعوضو في الاولانية، كي نعوضو في ليكواسيون الاولانية نتخلص منه. تقعد لي ليكواسيون واش فيها ليكواسيون؟ الار 1 والار 2 في ريفيرونس. في ريفيرونس وشنو ثاني؟ ار 1 والار 2. هو ثاني في زيرو. في زيرو. والفي زيرو. وشنو ثاني؟ باينه في زيرو والفيتي. الفيتي دونك هادو كاع دخلتهم في ايكواسيون وحده، مي مازال ما يكفينيش. واش نقدر نزيد ندير باش نلقى لي زانكوني تاعي؟ نعم. ليطا مينيمال وليطا ماكسيمال. واش تقصد بلتا مينيمال ديتا ماكسيمال؟ ليطا ماشي داتا. ليطا. واش حبيت تقول؟ كي تكون في زيرو ايكال زيرو ايكال دو نعرفو ثاني او ميم طون داك. عاود كي تكون في زيرو ايكال زيرو وكي تكون في الماكسيمال تكون دو. وفي كل حالة واش نعوض؟ نعرفو فيتي شحال. كيفاش نحسبوهم خلاص اوكي. هادو كيبانو نقدرو. صح. طري بيان. دوكا نشوفو لا سوليسيون. دونك كيما قلنا نخرجو ليكواسيون الاولانية. دونك في زيرو ار 1 بلس ار 2 فوا اي بلس في ار. دونك كورون سميناها اي برك. بون ليكواسيون دوزيام خرجنا اي. دونك هي في تي موان في ريفيرونس سور ار 1. باش نشوفو السيركوي اون ميم طون. دونك قلنا ليكواسيون خرجنا في زيرو ار 1 بلس ار 2 فوا اي الكورون جوز فيهم بلس في اف. ليكواسيون الثانية خرجنا الكورون اي. قلنا مادام اني مود لينيار تاع لومبليفيكاتور تاعي، دونك في تي نلقاه هنايا. دونك الكورون اي يجوز هنايا نقدر نلقاه بلا لوا دوم. دونك ندير في تي موان في ريفيرونس ديفيزي بار ار 1. دونك هاي ليكواسيون تاعي. دونك نعوض اي هنايا تخرج هاد ليكواسيون. في لافان نلقى في زيرو ولا في او في اوتبوت تيغالا 1 بلس ار 2 سور ار 1 فوا في تي. دونك هنا سيباريت في تي على في اف موان ار 2 سور ار 1 في اف.
بون في تي حسبناها بديفيزور دو طونسيون، ما حسبناهاش بون ما درناهاش. في تي بديفيزور دو طونسيون هي ار تي سور ار بي بلس ار تي فوا 5 فولت. دونك هذه دونك دخلت ار تي تاعي. دونك هنايا نبدا نعوض نشوف الحالات اللي عندي. بون هنا هذه الاولانيه مليحه، دونك عندي زيروات. بون عندي هنا في زيرو يقال زيرو، كي تكون لا طومبيراتور زيرو في اوت يقال زيرو. دونك واش نلقى؟ بون حاجه الاولى نحسب في تي تاعي. دونك في تي ا 0 دوغري سلسيوس نلقاها 44,91 ملي فولت. دونك ار بي خيرناها مقبل 100 كيلو اوم، و ار 0 حسبناها لقيناها 906. ار 0 لقينا 906.25 اوم. دونك كي نعوضهم لي دو نلقى في 0 ا 0 دوغري سلسيوس 44,91 ملي فولت. صح. دونك نرومبلاسي. دونك ليكواسيون الفا devient nul، devient هكذا زيرو. دونك نعوض هنا زيرو، لا طونسيون زيرو، واش تقابلها؟ تقابلها في زيرو. دونك نرومبلاسي عندي 1 بلس ار 2 على ار 1 فوا. دونك في تي مادام نخدم في 0 دوغري سلسيوس نعوضها بلا فالور تاعها في 0 دوغري سلسيوس 44,91 ملي فولت، موان ار 2 على ار 1. دونك هذه ليكواسيون الاولانيه لقيناها. ندير نفس الشيء في 50 دوغري سلسيوس. دونك على بالي ا 50 دوغري سلسيوس في 0 تيغال 2 فولت، غادي نعرفها. بون ار 50 معناتها ار تي ا 50 دوغري سلسيوس ما نعرفهاش. دونك نستعمل ليكواسيون تاع البيتيسون باش نلقاها. نلقاها 1093.75 اوم. بها نخرج في تي. في تي ا 50 دوغري سلسيوس نلقاها 54,10 ملي فولت. نواصل. بون ليكواسيون الفا واش تولي؟ دونك في اوت نخرجها ب2 نرومبلاسيها ب 2 فولت، 1 بلس ار 2 على ار 1. في تي نعوضها بالقيمه تاعها في 50 دوغري سلسيوس، ومن بعد عندي موان ار 2 سور ار 1 في اف. دونك واش ندير برك؟ ندير 2 ليكواسيون 2 هذه. دونك ندير ليكواسيون 2 موان ليكواسيون 1. ليكواسيون تاعي تسامبليفيها لي تولي 2 فولت تيغالا 1 بلس ار 2 ار 1 فوا 9,19 ملي فولت. دونك هذا لو تيرم راح كي درت الموا راح. دونك نخرج هاد لو رابور ار 2 على ار 1 تيغالا 216,64. الور دونك هاد لو رابور ولا عندي. هاد لو رابور ولا عندي. دونك كي نعوضو بالقيمه تاعو هنايا في ليكواسيون اي ولا 2 كيما نحب. ار 2 على ار 1 سوا نحطها هنايا ولا في ليكواسيون 1 تبقى لي غير في برك انكوني. دونك نلقاها 45 ملي فولت. بعد ار 2 نخيرهم. دونك نخيرهم لي فالور ستوندار بيان سور لي ساتيسفيو هاد الرابور. دونك هنا خيرنا ار 1 102 اوم و ار 2 22,1 كيلو. شكون اللي ما فهمش؟ اللي ما فهمش نعاود له. اللي شاف حاجه ماشي واضحه يقول لي ما حتى مشكل نعاود له. شيخ برك لك تريكوردي ما تريكوردي به من بعد. انا ريكوردي ما يمكن داني ريكوردي ما يمنعكش باش تسقسيني. شيخ فهمت كاش حاجه ولا بنعاود نولي. دونك كلش مفهوم. شي كيما لي فالور تاع لي ريزيستونس هذو ما يهموناش لي ديسپونيبل في المارشي ولا جوست شغل نحطو صاي. لا لازم يكونوا ديسپونيبل في ستوندار، لازم يكونوا كاينين في ستوندار. بون بيان سور انت اذا في اكزام ولا في انتيروغاسيون ماهوش حيكون قدامك طابلو، ما هو اذا عطيته لك اذا عطيتك طابلو بيصير عليك تخير منه، واذا ما عطيته لكش دونك خير لي فالو اللي يساعدوك. بالي مي بوتيت اذا كنت حاط طابلو عطيتني دي فالور صح نقدر نعطيك دي بوان بونيس. صح. دوك ندوزو للتمرين تاني. ندوزو ليكزارسيس 2.
اكزرسيس 2. دونك انا عندي دو مونتاج. وهاد المره الكابتور تاعي قال لك اون فوتو ديود. تعرف فوتو ديود؟ وشنو هي فوتو ديود؟ فوتو ديود نقدر نعتبرها كابتور لا لا؟ صح كنت جايه بينا اه ولا لا؟ نعم. جايه سوا كاينه سوا ما كاش. راك سير؟ اذا انا شايفينها مليح دابا. لا لا. بون ديجا السؤال تاعي اسكو نعتبرها كابتور لا لا؟ ما تعبرها كتبان. نعتبروها كابتور تاعو شنو؟ لا لوميير شي. تاع لا لوميير. دونك سي كابتور دو لوميير. دونك ما سي با ان كابتور لوجيك. كيعطيك ان كورون كي فاري en fonction de la luminosité. دونك كل ما يزيد لا لومينوزيتي كل ما يزيد الكورون اللي يمدو ليها هاد الفوتوديود. دونك اون فوتوديود ديليفرون ان كورون IS de 0 à 100 picoampères, donc courant faible bzaf. Donc 0 100 picoampères est modélisé comme une source de courant constant ayant une résistance interne RS. Donc les sources de courant constant toujours sont modélisées avec une résistance parallèle. Bon, les convertisseurs courant-tension illustrés dans la figure 2 sont considérés pour le conditionnement de ce courant. Donc مادام السينيال تاعي راهو كورون هاد المره. دونك الكابتور تاعي هنا واش من نوع؟ اكتيف. دونك وحده عطاني ان سينيال. دونك سي با اون امبيدونس فاريابل ولا اون ريزيستونس فاريابل كيما البي تي 100. دونك وحده يعطيني ان سينيال. دونك سي ان كابتور اكتيف. دونك سي ان كابتور اكتيف يعطيني ان كورون. دونك واش لازم لي حنا قلنا في الالكترونيك généralement نتعاملوا بلا طونسيون. دونك لازم لي ان سيركوي دو كونديسيونمون ولا ان كونديسيونمون دو سينيال اللي نحول هاد لا طونسيون نحول هاد الكورون نحولو الى طونسيون. دونك السؤال الاول يقول calculer bon allez montage A calculer la valeur de R pour avoir une tension de sortie 0 à 1 volt. Bon, pardon à moins 1 volt. De 0 à moins 1 volt. شكون ندير المحاولة الأولى؟ دونك حاب نعرف R بحيث هاد الكورون هاد لابلاج تعطيني اون طونسيون من 0 ل moins 1 فولت. شنو غنخرجوا ايكواسيون اللي فيها عندنا الكوني تاعنا هو في زيرو والار. باش نديرو تيفنا قبل. تيفنا. علاش دير تيفنا؟ باه نعرفوا لا طونسيون تاعنا باه نقدروا نخيروا لو كاع اللي نومبليفيو به باه تخرج لنا في زيرو. هذا الكورون هذا نردوه طونسيون ابري باه نقدروا نعرفوا شحال نومبليفيوه. بونس با تحتاج باش دير تيفنا. ما تنساش بلي الارس هادية لا فالور تاعها تكون كبيرة بزاف. ما نورمال كيسمى الكورون اي اس هو اللي يدخل الار. طري بيان دونك كورون اي اس هو يدخل الار. بون نخدمو ار زيرو تيقال واش دقائق يغلق علينا الزومة. دونك اذا غلق عاودو دخلوا وحدكم. دونك قلنا الاي اس الكورون هو لو موجود في ار. دونك كيفاش دير ليكواسيون؟ عطيني ليكواسيون. في زيرو تيقال موان ار فوا اي اس. طري بيان. دونك في زيرو ولا في او تيقال موان ار فوا اي اس. دونك علاش موان؟ اجا لو سونس. اجا لو سونس تاع الكورون. دونك عندي سونس تاعي يمشي من الكورون دونك السونس تاع لاتونسيون يكون الكونتر. بون ديجا ار كي تشوفوها هنايا في لاماس هنا نول زيرو سي ماس فيرتوال. دونك بين لاتونسيون تاعها راح تكون العكس. دونك تكون موان في او لاتونسيون بورن دو ار. دونك عندي في او تيقال موان ار اي اس. دونك نخرج اس ار تيقال موان في او سير اي اس. صح هذه سهله. دونك هاكا نروحو لا دوزيام كاستيون. هاد المره نهضرو على المونتاج بي. عندي ميم كاستيون بور هاد المره نحوس على ار ار1 ار2. دونك كيفاش نلقى ار ار1 ار2 باش نتحصل على اون سورتي
0 حتى ل 1 فولت يتبدل مع ان كورون 0 سون بيك امبير. دونك هاد المرة عندي 3 بارامتر، عندي R1 R2. دونك على بالكم واش لازم نديرو، لازم نخرج ماكسيموم ديكواسيون مع هاد الريزو هذايا. الو راه يبداو، لازم نلقى اون ايكواسيون ولاش يقعد لي في الاخر، يقعد لي في 0 الكورون بيان سور اي اس وهاد لي 3 ريزيستونس. دونك ما لازمش تكون عندي في 1 ولا الكورون يجي ولا الكورون اللي يجوز في ار 2. دونك هادو ما لازمش، ولا الكورون يجوز في ار 1. دونك لازم تخلص منهم. نكملو. دونك كنا نهضرو على الدوزيام مونتاج. دونك لازم نخرجو ماكسيموم ديكواسيون مع هاد السيركوي باش نخرجو لي بارامتر تاعنا R1 و R2. بون لي ابراهيم انت كنت تهضر. كمل الفكرة كنت تاعك. نخرجوا عندنا ال V1 est égal moins R fois ES يدخل فيه. شكون اللي قال لك اس يدخل R1؟ قلت لك R1 R اللي بحذاها R تيقال موان R moins R fois ES. صح. ومن بعد الأولى ومن بعد منه نزيدو نجبدو ثاني لو V1 est égal كيف بالموا R1 فوا الكورون اللي يدخل فيها زعما E1 ولا باش نسمو. قلت بالموا نزيدو بالموا ثاني ونزيدو ثاني على جال لو سونس هاي لو كونترال على جال V1. وثاني من التحتانية كيف نزيدو نديرو في شيخ نقدروا نديرو R1 تساوي نديرو في 1 موا في 0. والحد الان ليكواسيون تاعك في زوج صحاح. راه اللي يحب يهضر دوكا. شيخ نقدروا نديرو R1 يساوي R2 باه الكورون متساوى كي يتنقسم. شيخ وعلاش دير R1 يساوي؟ باش الكورون اي اس كي يتقسم يولي يتساوى باش تجينا سهله في لي زيكواسيون. سهله بلا ما دير هكذا. شيخ والتالية التالية نديرو V1 موان V0 est égal R2 فوا الكورون اللي يدخل فيها. صح هذه تروازيام. شكون نقدروا نديرو ميلمان في البوان تاع V1. ميلمان باش تلقى V1 في البوان لا في البوان تاع V1 نديرو ميلمان. دونك باش تلقى البوان V1 وهو يعطينا ايكواسيون فيهم كاع فيهم لي تروا ريزيستونس مع في 0. تقدر وي تقدر طري بيان تقدر دير ميلمان. دونك يدير ميلمان تخلص من لي كورون. ما عندناش كاع لي كورون. مليح ديريكتومون ميلمان. وعندنا ليكواسيون الاولى تاع في 1 اللي قالها الاولى كاع تاع ابراهيم. نديروها ميلمان. ليكواسيون اللي خرجنا من الميلمان تساوي ليكواسيون اللي قالها الاولى. فوالا دونك ترومبلاسيها ب R فوا إي إس. ترومبلاسيها ترومبلاسيها بموا R فوا إي موا R فوا إي إس. فكرة هذا أحسن حل. ودات كي تكمل في واش كان يقول إبراهيم زيد ليكواسيون تاع لا لوا دينو ولازم إي إس عند ال V1 بلس إي R 1 تعطيك إي R 2. كنت فاهمين لحد الآن؟ صح. دونك لا سوليسيون هنايا ماهيش مخدومة بميلمان، مخدومة بطريقة صعيبة. دونك مخدومة كيما كان يقول إبراهيم. دونك تخرج في 1 موا R فوا إي إس. في 1 هي تاني بون هذه ليكواسيون الثانية. في 1 هي تاني موا R 1 فوا إي R 1 هكذا. دونك هنا تخرج إي R 1 بهذه لي زيكواسيون تخرجها بأن رابور R سور R 1 فوا إي إس. بعدين لا لوا دوم على إي R 2 هو الكورون يجوز في R 2. دونك إي R 2 دونك تكتبو معايا برك
دونك في ان نخرجها منها نخدم ندير ايكواسيون بهاد لابرونش عندي ماس فيرتوال هنا دونك هي ار فوا اي اس ولا موان ار فوا اي اس ولا ناخذ منها هاد لابرونش دونك في ان هي موان ار ان فوا اي ار ان دونك بهاد ليزيكواسيون خرجت هاد الرابور خرجت اي ار ان تيغال ار سور ار ان فوا اي اس بعد نروح اي ار 2 هو يكون في ار 2 بالواطون هو في اوت موان في ان سور ار 2 نو العكس باردون اي ار 2 هي في ان موان في اوت سور ار 2 بالواطون دونك نخرج اي ار 2 نعوض في ان نعوض في ان بالقيمه تاعها موان ار فوا اي اس هنايا دونك هنايا اي ار 2 نلقاها موان ار اي اس بليس في اوت سور ار دونك لا هو دينو اي ار 2 هي لاسون تاع اي اس و اي ار ونروبلاسيو هنا هذا في هذا هذا في هذا باش نخرجوا ليكواسيون فينال في اوت ايكال موان بين قوسين ار 2 بلس ار فوا 1 بلس ار 2 على ار 1 دو 2 فوا اي اس فهم دونك الكالكول هذا تقدر تعاودو وحدكم دونك هاد لي زيكواسيون كاع في المحصله تاعهم نلقى في اوت اون فونكسيون لي ريزيستونس تاوعي ار2 ار2 ار1 فوا اي اس صح دونك خلصنا في ا ولي كورون اي ار و اي ار مي كيما قال الزميل تاعكم مينمال سهله خير مينمال سهله على روحك بزاف مي السؤال كيفاش نلقى ار1 ار2 شوف عندنا لي طاو لي طابا نعم عندنا لي طاو لي طابا كيكون زيرو في زيرو تكون زيرو كيكون 100 بيكي 100 بي ا يكون عندنا موان 20 فولت هي هاد لو تيرم هذايا R2 بلس R وهذا سي ان كوفيسيون الفا ايه ولا لا كون معايا دونك هذا الكوفيسيون الفا حيكون لو ما في لي دو كا سوا راني في الزيرو ولا 100 بيكو فاراد دونك لازم يكون هذا الكوفيسيون لازم يكون موان 1 فولت سور 100 بيكو امبير ولا لازم يكون هو هذه دي جيجا اوم اللي لقيناها في لا بريمير كيستيون هنا علاش هنا سهله ما كان لها ندير دو زيكواسيون بيسك ليكواسيون تاعي راه سامع عندي غير الفا بون داير ديجا كي نرومبلاسي بالاي اس زيرو راح يكون حيروح لي كلش يقعد والو دونك هذا لو بارامتر هذا اللي بين قوسين هذايا هو سي موان 1 فولت في زيرو سور اي اس اللي هي 100 بيكو امبير ونلقاوها دي جيجا اوم دونك كيفاش نخير هاد R2 بلس R فوا 1 بلس R دي R1 كيفاش نخيرهم باش نلقى اون ريزيستونس تاع ولا ريفيرونس امبيدونس ريفيرونس ريزيستونس تاع 10 جيجا اوم دونك هنا ما عنديش ان كالكول افير دونك لازم نخير دونك نحكم الطابلو تاعي تاع لي فالور ستوندار ونبقى نخير نبدل لي فالور حتى نطيح في 10 جيجا اوم ايه ولا لا لا كاين طريقه واحده اخرى باش نكالكيليهم كيف تبان له حاجه قانونسيو بان لي انا نبقى نسيو كاش طريقه واحده اخرى دونك ممكن كل واحد كيفاش يلقى النتيجه دونك الاختيار تاعي دونك هنا درت ار دينا 1 ميجا اوم ار1 ديناها 10 اوم و ار2 خديناها 100 كيلو دونك هادو مع بعضهم في هاد لو تيرم ولا في هاد الكوفيسيون يعطوني 10 جيجا دونك سي ان شوا بصح انا اللي تهمني الحاجه اللي تهمني هي الكونكلوزيون اللي داوها من هاد ليكزارسيس قال لك كالي لافونتاج دو مونتاج بي بون شنو بلي لاناليز تاع المونتاج ا ساهل على لاناليز تاع المونتاج بي ايه ولا لا مونتاج ا سامبل احكي رايكم نتوما شنو هو لافونتاج تاع المونتاج بي
شنو الفايده تاعو؟ علاش نكسر راسي ندير سيركوي، نزيد سيركوي معقد عاد كيما بون ماشي معقد بزاف مي كاين لي بلو سامبل عليه. علاش نديرو؟ اذا كان عنده افونتاج باين. لا بريسيزيون شير. لا بريسيزيون واش تقصد لا بريسيزيون؟ يعطيك اون فالور خير من السيركوي اللي قبله شير. علاش خير؟ وكي تشوفوا ار هنا لا فالور تاعها ار ريزيستونس وحده خيرتها دونك 10 جيجا. واش رايكم في هاد لا فالور؟ صعب بزاف. كبيرة بزاف. وشنو البروبليم كي تكون عندي ريزيستونس كبيره؟ الكورون قادر ما يفوتش كاع. لا يفوت. ممكن هنا عندي ار راح تكون كبيره على 10 جيجا، مي كوم هنا عندي ار راهي ديجا كبيره، دونك تقدر تقول كاين اون بارتي اللي تهرب لي الار اس. ممكن طا ديبون الاكزارسيس ما عطاناش ار اس شحال. باغ اكزومبل اذا كانت ار اس 100 جيجا دونك راح تعطي بري شحال نقولوا 90% من الكورون راح يجوزي في ار ولو راس راح يجوزي في ار اس. مي توجور كاين اون بارتي راح تجوز في ار اس باسكو ار راهي ديجا كبيره 10 جيجا. نقدر نعتبر هذا انكونفينيون. زيدو شوفي شيخ. شوفي صغيرة شحال حيجوز فيها؟ شحال دير ار فوا اي كاري؟ شحال لا بيسونس؟ حسبها قولها لي. دي صغيرة بزاف، صغيرة بارابور ريزيستونس كبيرة. هادي صغيرة. بالعكس كي تكون صغيرة اللي تشوفي صح. لا تشوفي كي يكون برودوي ار فوا اي كاري كبير. انا عندي اي صغيرة 100 بيكو امبير. بلا ما تملتيبلي عندك اون طونسيون دير 1 فولت او كاري ديفيزي بار لا ريزيستونس كيف ريزيستونس صغيرة. دونك واش قلنا على ريزيستونس كبار كاين عندهم فالور كبيرة بزاف واش يقدروا يديروا؟ بروي لا وي حكينا على البروي تيرميك. دونك لا ريزيستونس واش تقدر دير هاد البروي؟ تقدر دير له دونك البروي باردون دونك البروي هذا يكون على شكل الكورون بروي تيرميك. هو الاصل تاعو سي دي فيبراسيون الكترونيك. البروي تيرميك حكينا عليه في الكور، قلنا بلي هو شنو بروي اكزيستي في كاع لابلاج فريكونسيال، هو اصلو سي دي فيبراسيون الكترونيك. دونك نتخيل نتايا اي كورون فابل راح يتميتيبلي في هاد لا ريزيستونس بلا لوا دون. ولا لا دونك هاد الكورون اللي كان فاب ميتيبلي في هاد لا ريزيستونس كبيره، دونك نقدر نقول بين قوسين حيت امبليفيا ولا لا راح تولي عين طونسيون كونسيديرابل اللي ديبون لهاد البروي تثبت شنو تثبت بهاد لا ريزيستونس. دونك نرجعوا المونتاج نيميرو 2. شوفوا هاد ليكواسيون، شوفوا لي فالور اللي خيرتهم. كبيره كاع خيرتها 1 ميجا، كبيره كاع فيهم راهي 10000 فوا انفيريور على 10 جيجا. دونك رايكم نتوما شنو لافونتاج تاع الدوزيام مونتاج؟ نيليمينيو البروي براسك نيليمينيو شنو نيليمينيو شغل. دونك تشوفوا لا فورمول ديجا، شوفوا لا فورمول كيف عندي هنا الملتيبليكاسيون تاع لي ريزيستونس. دونك غراس لهاد الملتيبليكاسيون تسمعوا فيها شيخ ماش نسمعوا. انا نسمعوا شيخ. الو دونك براه مين عنده بروبليم؟ واش سمعتي؟
شيخ ما كنتش نسمعه. صح، ما قلت مثلا، ما قلت هذا. راك تسمع فيها هكذا. انا نسمعه. صح. دونك قلت لكم غراس هاد البرودوي ولا هاد الملتيبليكاسيون نقدر نتحصل، ما نقولوش كاع، اسمه ترونس امبيدونس. سي ان كوفيسيون اللي يحول لي كورون يحوله لي طونسيون. دونك غراس هاد الملتيبليكاسيون دونك عندي اون ريزيستونس فوا ان رابور تاع ريزيستونس. دونك بهاد الملتيبليكاسيون نقدر نتحصل على ان كوفيسيون كبير بلا ما نخيو اون ريزيستونس كبيره هكذا. نشوفوا هنا خيط ار 2 راهي 100 كيلو، ار 1 خيطها صغيره، دونك ان كوفيسيونس كبير راح يملتيبلي في هاد 1 ميغا. دونك هنا نقراو لافونتاج واش راني قايل. دونك ce montage permet d'obtenir des transimpédances de très grande valeur sans avoir à utiliser des résistances de l'ordre de giga qui, bon, les inconvénients تاع les résistances. الحاجه الاولى غاليه coûte très cher par rapport aux résistances. الحاجه الثانيه اللي tolérance تاعهم جينيرالمون ليميتي على 5%. دونك قليل صعيب باش تحصل على توليرونس تاع 1% ولا تاع 0.1% في هاد لي فالور تاع لي جيجا. الحاجه الاخرانيه augmente le niveau de bruit thermique dans le circuit. دونك بهاد المونتاج بي تخلصت من هاد لي ريسون تاع دي جيجا هكذا. صح. دونك هل كاينه حاجه شي مفهومه؟ شيخ البروي كي نشوفوه كشغل في لا رياليتي في لوستيرو زعما هو كشغل هذوك لي بارازيت هذوك اللي يخرجوا في السينيال تاعنا. وي سي فارياسيون الياتوار. ماشي السينيال تاعك اللي توقع باش تلقاه، سي فارياسيون الياتوار. بون مستحيل تيليمينيه كاع، اذا قدرت مينيميزيه تنقص منه، نقص من التاثير تاعو. بون قلنا ندوز ليكزارسيس 3 عنده واحد السؤال. خلاص نروح ليكزارسيس 3. Donc l'exercice 3 عندي un accéléromètre piezoélectrique. Donc la réponse fréquentielle d'un accéléromètre piezoélectrique est montrée dans la figure 3. Donc قلنا في الشابتر 1 بلي la plupart des capteurs bon surtout passifs ماشي surtout passifs نتحصل بهم معناتها كي نديرو ان سيغي كونديسيونمون نتحصل على ان سينيال اللي يكون في لا باس فريكونس واذا ماشي في الكونتينيو. السينيال تاعهم يكون في الكونتينيو. بون بيان سور كي تكون دي فوا تكون اون فارياسيون لونت دونك تلقى كالكو كومبوزون فريكونسيال اللي قراب لزيرو هرتز، وهذه تنطبق على لا بلوبار دي كابتور. بون باسيف لا بلوبار بون ما نهضروش على الكابتور مي نهضرو على لي غروندور فيزيك باسكو علاش الكونتينيو سبيكترال الترم الثاني على الفارياسيون تاع لا غروندور فيزيك. بون مادام لا تمبيراتور تتحرك بالعقل ولا الفارياسيون تاعها ثقيله دونك سو كي في ولا سيرمون السينيال تاعي اللي حنتحصل عليه يكون ان سينيال لون ثقيل معناتها الكونتينيو سبيكترال تاعو راح يكون كاع مجبود لزيرو هرتز ولا فريمون في لاباس فريكونس. بون كاين استثناءات كيما تشوف في هذا ليكزارسيس لاكسيليرومتر بيزواليتيك. عندي في لا فيغور 3 ا عندي هاد لا ريبونس فريكونسيال تاعو حتى كي نابليكي عليه اون فريكونس يخرج لي ان سينيال مي هاد المره هاد السينيال ما لقاش كومبوزون فريكونسيال وحده. ولحد الان لي زيكزامبل اللي شفناهم ولا لي زيكزامبل اللي شفناهم كاع نعتبر بلي لا كومبوزون فريكونسيال تاعها هي الزيرو هرتز التريتمون تاعي كاع في الكونتينيو. وهاد المره عندي استثناء كما قلت لكم لا كومبوزون فريكونسيال تاعي تبدل. هنا عندي 0.1 هرتز حتى ل 10 بويسونس 4 بون اكثر من 10 بويسونس 4 راك تشوفوا هنايا عندي مولتيبليكاسيون بار 20 مور 10 بويسونس 4 دونك عندي حتى ل 10 5 10 بويسونس 6 باردون 10 بويسونس 5 و 10 بويسونس 6 هرتز. بون مفهوم انا واش قلت؟ صح. دونك هنايا السؤال يقول que doit-on faire pour obtenir un signal électrique stable dépendant de l'accélération quel que soit le contenu spectral du signal issu du capteur. Donc هنا عندي بروبليم وهنا عندي لا فريكونس هنا عندي تقولوا لو غان تاع السينيال تاعي. كما تشوفوا هاد لو غان يديبون د لا فريكونس هكذا. دونك بالنسبه لي هذا حيدير لي بروبليم. دونك انا كي ندير سيركويت كونديسيونمون تاع هاد الكابتور
دونك بور كال كان راح ندير اكسبليكيت كونديسيون باسكو راح ندير هنايا 10 بويسونس 5 وين عندي امبليفيكاسيون بار 20 ولا حندير هنايا ولا حندير هنا وين عندي هاد لا ترانزيسيون دونك الكان تاعي راه يتبدل ماهوش صافي دونك عندي ان بروبليم دونك لا كاستيون تاعكم تقول كيفاش ندير باش تحصل على ان سيgnal électrique stable quel que soit contenu spectral. الفريكونس تاع واش هي ديجا شاف لا فريكونس تاع واش دونك هذا البيزو الكتريك هذا الكابتور بيزو الكتريك كي تابليكي عليه اون اكسيليراسيون بون دقيقه نوريكم ان اكزومبل باش تاخذوا الفكره. انا ما انت انا واش حبيت نقول لك اسكو وي فهمت السؤال تاعك نوريكم باش تشوفوا راك تشوف تبان لكم هاد لاباج ويكيبيديا دونك هذا رسم تمثيلي يعطيكم فكره على الاكسيلومتر بيزوإلكتريك كيفاش داير. دونك انا هذا الماتيريو بيزوإلكتريك فوقو اون ماس ولا كتله تتحرك بون هنايا مثلها فوقها ان روسور بون كي يتحرك الجسم تاعي ولا كي يتحرك كي يدير موفمون هاد لا ماس راح تروح وتجي لاكسيليراسيون ايه ولا لا بون ايماجي كيما تكون راك في طوموبيل ولا في بيس ولا تكون واقف تغي اكسيليري تحس روحك ديبلاسي سواء ترجع لافون ولا ترجع لاري سا ديبون لو سونس تاع لاكسيليراسيون سواء يزيد ولا ينقص. دونك انا كي ناكسيليري ولا نديسيليري لا ماس تاعي سواء تافونس سواء ترجع للور دونك كي تافونسي وترجع للور تضغط على الماتيريو بيزوإلكتريك تاعي. دونك الماتيريو بيزوإلكتريك معروف بلي كي نابليكي عليه اون كونترات ميكانيك ولا اون فورس ميكانيك راح يعطيني سينال الكتريك هكذا. نزيد لكم شيما واحد اخر دونك هنايا كروس سيكشن اوف بيزوإلكتريك اكسيلومتر زومي شويه تبان لكم شويه تبان بون هنايا ابارامون بون هادشي ما يوريك كيفاش كابتور بيزوإلكتريك كيفاش داير من الداخل. دونك هاي ليك لا ماس عندي ماس وهذا الماتيريو بيزوإلكتريك بون هنايا هذا سيركويت كونديسيونمون وهنا السينال الكتريك اللي نتحصل عليه الكتريك كونيكتور اوكي دونك كي صار الموفمون تحصل على سينال الكتريك. دونك لا فريكونس منين جات هاد الماتيريو بيزوإلكتريك هو داير هكذا معناتها ماشي حاجه اللي دارها الانسان ما كاش جينيراتور دو فريكونس معناتها هو هكذا هو خلق الله عز وجل هكذا الماتيريو بيزوإلكتريك تابليكي عليه اون فورس ميكانيك يخرج لي ان سينيال هاد السينيال ما عندوش فريكونس وحده مي عنده اون بلاش فريكونسيال هكذا ان شاء الله نكون جاوبت. ما فهمتك سي سامبل كنديرو غير فلتر باس بوند صح افون قبل ما نروحو لي فيه بون ديجا علاش ندير الفيلتر شيخ عندنا في هذه لاكواج من 5 حتى 7000 راهي ستابل شيخ صح راهي ستابل ندو هذه لابلاص نخدمو فيها دونك نخدمو فيها دونك هذه لا ريبونس نخدمو فيها وكيفاش نخدم فيها باش كان فلتر كيما باس بوند لا صح بون كيما قال شابو دوكا لازم فلتر باس بوند وعلاش باس بوند باسكو باس بوند هو اللي يعطي لك شغل يخليك تدي مجال من لي فريكونس تقدر تخدم فيه مجال في الوسط ايه في الوسط ومن يليميني شوف صح الطرف يمين دونك نيليميني اون بارتي من لا باس فريكونس لا اون بارتي و اون بارتي او ميم طون من لا هوت فريكونس نخلي مجال في الوسط هكذا دونك من 5 ل 7000 هرتز دونك هذه لا ريبونس. بون قبل ما نحكوا على لي فلتر كاع بون هنايا لا ريبونس اون دوا ليميتي لا بوند باسون دو سينيال وين ليميتي ا لا زون او لو غان اي كونسون هكذا. بون هنا ما سبيسيفيش لا ريبونس مي مليح الانسان سبيسيفيك دونك هنا عندي من 5 ل 7000 هرتز صح. دونك نروحو لا دوزيام كيستيون وهنا واش راني نقول هنا عطيتكم لو مونتاج تاع لا فيغور 3 بي دونك هذا المونتاج est considéré pour le conditionnement de ce signal.
Donc le capteur est modélisé comme une source de charge QS ayant une capacité interne. La capacité interne CS est égale à 1 nanofarad. Donc هنايا le capteur piezoélectrique modélise une source de charge. Une source de courant. الله أعلم أنه تقدر تموديليزي بسورس دو طونسيون. Mais généralement هو في la base une source de charge. كيما شفنا في الكور la dernière fois, شفنا une source de charge. Donc une source de charge عندها une capacité interne en parallèle سميناها CS عطينا لكم لا فالور تاعها 1 نانو فاراد. دونك السؤال الاول يقول donner la formule qui relie la tension V0 la VA VO à la charge électrique QS هذه اللي تهمني en considérant نعتبر l'impédance تاع CS supérieure ou très importante par rapport à R1 donc 1 sur J SJ CS oméga 1 sur J CS oméga l'impédance هذه كبيرة على R1 ولا très important ونعتبر ثاني R0 نعتبرها très important لا كبيرة على 1 sur J C0 اوميغا. دونك كي نقول لامبيدونس تاع سي اس سوبيريور ا R1 ولا très important par rapport à R1 واش معناتها؟ معناتها الكرة ما يفوتش فيها بزاف. صح معناتها نقدر نديرها إليمينيها نقدر نيجليجيها من لاناليز تاعي صح. وفي دوزيام كا نقدروا نديرو امبيدونس وحده شيخ اون بارا شكون فيهم اللي تبقى؟ سي زيرو اللي تبقى باش قلت لكم ار زيرو المره هي الكبيره. دونك نحي سي اس ونحي ار زيرو وكيفاش يولي المونتاج تاعي؟ يولي سامبل شيخ يولي في غير ار 1 و سي زيرو انفرتور نورمال انفرتور لا فيه كومبنساتور لا شفناه في الكور مونتاج المره اللي فاتت سمينا امبليفيكاتور دو شارج اللي شافي. دونك كي نحي ار زيرو ونحي سي اس يعلي لومبليفيكاتور دو شارج تاعي ايه ولا لا؟ نعم شفناه المره اللي فاتت في الكور و ار 1 نقدر نيجليجيها بيسك الكورون اللي يجوز فيها نيجليجيها ار 1. بون ماشي نيجليجيها مي نقدر ما ندخلهاش لاناليز باسكو عندي ماس فيرتوال هنايا. دونك نقدر نلقى لا طونسيون تاعي بون ديجا عطوني نتوما لا ريبونس طيب عطوني في اوت فونكسيون دو كيو اس. بون على بالكم بلي البوت هذا المونتاج هو نكونفيرتي كيو اس لا شارج كيو اس نحولها لطونسيون في زيرو. هذا هو الهدف تاع لومبليفيكاتور دو شارج كما شفنا في كل مره اللي فاتت. دونك عطوني نتوما لا فورمول عطوني لا فورمول كي ريلي في اوت تاع كيو اس. نستنى في الجواب. معايا ولا لا؟ معاك. كيفاش تولي السيركوي تاعي خلاص ولات ما عنديش ار زيرو ما عنديش سي اس. دونك كيفاش نربط في زيرو مع كيو اس مع لا شارج كيو اس؟ كيف تولي في زيرو هي اي اس سور اي اس فوا ار 1 بلس 1 سور جي سي زيرو اوميغا بلا ما ندخل ار 1. لا ار 1 هي اللي ديرونجي تقدر ما تدخلهاش كاع في حسابك. عندكم ماس فيرتوال هنايا يقال دونك في اوت قال شنو؟ قال لك هو في اوت moins 1 G sur oméga C. فوا اي اس هذا ماك. دونك في اوت هي موان لا طونسيون او بورن دو سي زيرو. لا طونسيون او بورن دو سي زيرو هي لامبيدونس دو سي زيرو هي 1 sur J سي زيرو. شيخ ما نسمعوا فيك.
الو راك تسمعوا فيا؟ نسمع. ابراهيم عنده بروبليم. دونك شيخ ما نسمعوا. تقدروا تكتبوا له قولوا له بلي هو اللي عنده بروبليم. دونك نكملوا. قلنا في اوت هي لا طونسيون او بور دو سي زيرو. لا بورن او بور لا طونسيون او بور دو سي زيرو هي لامبيدونس تاع زيرو فوا كورون. واش من كورون؟ يس اي اس. سي الكورون يجوز ار 1 هو نفسه يجوز في سي زيرو. هذا مثلا دونك واش نتحصل؟ دونك في اوت هي موان في سي زيرو. في سي زيرو هي لا طونسيون او بور دا كوندونساتور هي موان 1 sur C0 l'intégrale de IS dt. هكذا l'intégrale de IS par rapport au temps واش تعطيني؟ كيو تعطيني لا شارج. عباكم شنو العلاقة بين لا شارج والكورون ولا لا؟ شكون ما على بالك؟ عباكم كاع؟ ايه صح. وشنو هي؟ وشنو اي العلاقة تيكال دي كيو ولا دي تي. ما قولها ليش بالماط، قولها لي المعنى تاعها لو سونس. لا شارج كي تزغد هي تعطيك الموفمون تاع لا شارج هي اللي تكري لي كورون. لا شارج هي تكري لي كورون. كي تكون موفمون في لا شارج هذيك يصرى تكري لي كورون شغل. الكورون هو المومون تاع لا لا شارج. لا هذا تعريف غلط. وشنو واش قلت لي دوك الخان؟ الكورون هو المومون تاع لا شارج. موفمون تاع لا شارج. لا واش على بالك شغل كي يزيد الموفمون تاع لا شارج يزيد الكورون. وي يزيد مي بارابور ا كوا؟ الكورون هو لا شارج شغل عبر الزمن. عبر الزمن. صح. دونك هو لو طو دو فارياسيون تاع لا شارج. دونك نقدر ندير اون انالوجي مع لا فيتاس مع الديبلاسمون لا فيتاس. دونك لا شارج اعتبرها فهم انت كشغل كميه كونتيتي اون شارج كولون بالكولون. دونك كميه ديبلاسي. دونك هذه الكميه التغير تاعها عبر الزمن. دونك كولون سور سكوند معناتها كومبيان دو كولون بار سكوند يجوز لي في لا سيكسيون تاع الكابل تاعي. قالت لك في الكابل تاعي لو فيل الكتريك تاعي عندي 5 يجوز اون شارج تاع 5 كولون بار سكوند. حال هذا الحال نعتبر عندي كورون تاع 5 امبير. دونك هذا العلاقه بين الكورون و لا شارج. دونك الكورون دونك لا شارج هي لا ديريفي تاع الكورون. نو باردون الكورون هو لا ديريفي تاع لا شارج بارابور او طون. دونك كي نقلب لا شارج هي الانتيغرال تاع الكورون. انتيغرال. دونك سي بور سا هنايا كي ندير لا طونسيون تاع اون كاباسيتي بالكم بلي طونسيون تاع كاباسيتي نعطي بون عندي بهاد لا فورمول نلقاها بهاد لا فورمول ندير الانتيغرال تاع الكورون تي تي. دونك هذه فورمول معروفه. دونك انا على بالي بلي الانتيغرال تاع الكورون تي تي هي لا شارج. دونك تو سامبلومون هاد الانتيغرال نبوسيه بي. دونك تحصلت على لا فورمول لقيناها في الكور ماري فات. دونك في اوت ايكالا لا شارج كيو اس ديفيزي بار سي زيرو الكوندونساتور تاع الفيدباك تاع الروتور. دونك ملتيبلي في الموفمون بيان سور في سين موان. هكذا دونك هذا السيركل هذا دار لي شونجمون ولا الفارياسيون ولا الكونفيرسيون شارج كورون باردون شارج طونسيون. مفهوم لحد الان؟ نروحوا للسؤال الثاني. السؤال الثالث. Si le capteur a une sensibilité de 1 picocoulomb par mètre par seconde carré. معناتها بون ما تنساوش انا في اكسيليرومتر. دونك سي ان اكسيليرومتر كي تبدل لاكسيليراسيون يكون عندي شونجمون تاع لا شارج الكتريك. دونك هنايا واش يقول لك؟ يقول لك كي يكون عندي سونسيبيليتي تاع 1 بيكوكولون بار متر بار سكوند كاري. شكون يقدر يشرحها لي هذه؟ 1 بيكوكولون بار متر بار سكوند كاري. كل ما يصرى شونجمون تاع 1 متر بار سكوند كاري
في لاكسيليراسيون تولد لك ان بيكو كولون. صح. دونك يكون عندي ان شونجمون تاع ان بيكو كولون لا شارج توتال تاع لي كابتور. دونك هذا سمعتها. دونك السؤال يقول لك calculer C0 pour obtenir à la sortie une sensibilité تاع 1 millivolt par mètre par seconde carré. دونك نحوس على C0 باش نلقى هاد لا sensibilité en tension. وعندي عطاني لا sensibilité en charge. دونك واش ندير؟ نجيب العلاقة بين الفولت والكولون اللي جبدناها دوكا هما. ايون ونشوف. بصح تلفت لي. ايه فوالا هذيك هي كيما قلت لك. دونك هذه لا فورمي تاعي. دونك عندي سي زيرو هي كيو اس سور في زيرو. بون بلا مو هناك. ايه ولا لا؟ دونك ان شونجمون تاع دلتا كيو اس يقابلو ان شونجمون تاع دلتا في اوت. دونك هنا كتبتها على شكل ديريفي. نقدر ندير هكذا ولا لا؟ نقدر. دونك مادام ليكواسيون لينيير تاعي لينيير دونك كيو اس على في زيرو. دونك نقدر نكتب ثاني دلتا كيو اس سور دلتا في زيرو هكذا. دونك يكون عندي ان شونجمون تاع ان بيكو كولون دابري ليكزارسيس تاعي ان شونجمون تاع ان بيكو كولون يقابلو ان شونجمون تاع شحال؟ لا طونسيون -1 مليفولت. قابلو ان شونجمون تاع -1 مليفولت. وعلاش؟ sensibilité. هذه لا sensibilité تاعنا. قالوا عنا. باسكو لي دو correspond à un changement d'accélération تاع 1 mètre par seconde carré. دونك يكون عندي changement d'accélération تاع 1 mètre par seconde carré. لا شارج تبدل ب 1 بيكو كولون ولا طونسيون تبدل لي ب -1 مليفولت هكذا. دونك تو سامبلومون نلقى سي زيرو نلقاها 1 نانو فاراد. دونك ناخذوها 1 نانو فاراد. دونك دوكا ولات عندي سي زيرو ولات عندي سي اس. و سي اس عطاها لي كيكزارسيس. دونك بيزوج لا فالور تاعهم 1 نانو فاراد. دونك السؤال الاخير بقى دقيقة ونص ويغلق علينا الزوم. دونك السؤال الاخير يقول calculer les valeurs de R0 et R1 pour obtenir une bande passante -3 décibels de 5 Hz à 7 kHz. دونك لا بوند باسونت هي هذه تاعنا حكينا عليها. دونك من 5 حتى ل 7 كيلو هرتز. نو باردون واي ليميتي. دونك نقصنا لها. دونك من 3 نو باردون. دونك من 5 هرتز حتى ل 7 كيلو هرتز. وكيفاش نخير ار 0 و ار 1 هما اللي ما عنديش. كيفاش نخيرهم باش نتحصل على بوند باسونت 5 هرتز 7 كيلو هرتز. ها يبداو. بون في لا ريبونس تاع السؤال الاول قلتوا لي لازم فلتر هكذا. فلتر واش من نوع قلتوا لي؟ باس بوند. دونك كيفاش تحصل هذا الفلتر باس بوند؟ سيركوي تاعنا كيما راه نقول ديريكت شو باس بوند. وي شيخ راهي كونستون في الان. كونستون في الان يلقى تاعنا لقى دابون دابري الشيما هذا دابري لا كورب اللي في لا فيغور. وهي ما خيرتهاش باسكو لقى خيرتها باسكو فيكس. ماذا بيا لو كان جا فيكس ان كان تاع 100 ولا 1000 ماذا بيا كل ما يكون كان كبير كل ما خير. مي بيس كان تهمني ستابيليتي اكثر من هنا كاع.
كملوا. قلنا كنا نحكوا على الكان. قلنا ماذا بينا الكان يكون كبير، كل ما يكون خير كل ما ماذا بيا السينيال تاعي يكون ديجا لا فالور تاعو كبيره. مي انا تهمني هنا لا ستابيليتي، دونك سي بور سا خدمنا هنا من 5 ل 7 كيلو هذا. نرجعوا للسؤال تاعنا، قلنا كيفاش نخيروا هذا الكان ولا هذا الفليتر باسبور كيفاش نخدموه. وهاد المره السؤال قلت لكم كيفاش نخير ار 0 ار، معناتها ار 0 مانيش حنيجليجي هاد المره، بيسك كيستيون 2 3 ار 0 كنت نعتبرها لا فالور تاعها كبيره بزاف ديفون سي 0. هاد المره راح ندخلها في لاناليز. والله ميم جوست بور سي اس، بيسك ار هاد المره ان كون نحوس لا فالور تاعها. دونك هاد المره عندي كاع لي 4 كومبوزون. كيفاش نبدا لاناليز تاعي؟ نرجعو للكواسيون تاع في زيرو واش تساوي، ونقول هادو كاع نيجليجيو حتى حاجة، بعد نحوسو اوميغا زيرو واش تكون تساوي. نقدروا شيخ هذا ار زيرو مع سي زيرو نديرهم امبيدونس وحده شيخ اون باراليل. اها ومن بعد عندنا حنايا في سي زيرو الزاد تاعها واش تساوي ان سور سي اوميغا جي. الاوميغا تاعنا شيخ عندنا لا فالور مينيمال هي 5 كيلو و 7 كيلو شيخ لي فريكونس. بون انا حبيت اجابه تكون شويه عامه، قبل ما نبدا كاع لاناليز، قبل ما نبدا كاع ندخل في زيكواسيون. كيفاش نسهل الامور على روحي. بون نحاول نقسم السيركوي تاعي على زوج، معناتها ندير اناليز الاولى كورون اي اس مع سي اس و ار 1 نعتبرهم سيركوي وحدهم، ونعتبر في 0 مع ار 0 سي 0 نعتبرهم سيركوي ثاني متصل مع سيركوي الاولاني. دوك ناناليزي كل سيركوي وحده باش نعرف التاثير تاع لي كوندونساتور على لي ريزيستونس، معناتها الفلتراج تاعي كيفاش يندار. فهم صح؟ راهو وحده وحده. دونك انا واش راني كاتب؟ راني نقول لكم بون لي باس فريكونس معناتها اف ايكال 5 هرتز، l'impédance 1 sur JC0 oméga est assez important. R0 doit être pris en considération. Bon, on va faire le montage. Donc نبدا بهاد لا دروات، مثلا نبدا ب V0 ومعها C0 R0. نبدا بهاد النص تاع سيكل. دونك شنو نقول لكم؟ انا نقول لكم في لا باس فريكونس ما نقدرش نيجليجي R0 devant C0. شنو نيجليجيها؟ ما نقدرش نعتبر R0 عنده اون فالور امبورطون devant C0. وعلاش بالذات في لا باس فريكونس؟ خاطر سي تكون كبيرة. صح. دونك لا باس فريكونس لامبيدونس ماشي سي تكون كبيرة، نقولوا لامبيدونس تاع السي. دونك لامبيدونس تاع السي تكون كبيرة. دونك في هذه الحالة راح تلعب دور. بون في هذه الحالة ما نقدرش نيجليجيها دوفون R0، ما نقدرش نعتبرها صغيرة دوفون R0، دونك لازم R0 ندخلها في الاناليز. هكذا. بار كونت لو كان جيت في لا هوت فريكونس، كان في لا هوت فريكونس سي 0 لامبيدونس راح تكون صغيرة، دونك نقدر نيجليجي R0 هكذا. دونك هاد المرة راح لازم ندخل R0. دونك نرجع واش قال الزميل تاعكم، لامبيدونس بارال تاع R0 و C0 هكذا. دونك نحسبها. دونك عندي في لا دروات عندي في 0، وهنا واش عندي في هاد البوان ما بين R0 و C0 الماس. لا عندي ماس فيرتوال، دونك عندي 0 فولت. دونك هذا تجي الاناليز سهله. دونك في 0 ولا في اوت est égal à moins bon انا دخلت الكورون moins courant IS
فوا لامبيدونس باراليل ولا لامبيدونس ايكيفالون تاع ار 0 زائد سي 0 هكذا. دونك لامبيدونس باراليل لامبيدونس ايكيفالون ار 0 زائد سي 0 يجوز فيهم ان كورون اي اس على بالنا بها ديال. دونك كورون اي اس تاعي يجي منا راح يجوز عليهم. دونك موا دونك لامبيدونس باراليل تاع ار 0 زائد سي 0 هي ار 0 sur 1 plus JR0 c'est 0 oméga. Donc, هذه l'impédance parallèle. Donc, IS se remplacer dérivé de QS sur DT par rapport à le temps. La dérivée de la charge par rapport au temps. Puisque هنايا راني في السينيال تاعي نعتبرو سينوزويدال. هكذا باسكو كاين دومين فريكونسيال. دونك دابري التيوريم تاع فوريي. دونك اي سينيال اي سينيال نقدر رومبلاسي ولا نقدر نعبر عليه اون سوم تاع دي سينيو سينوزويدو افيك ديفيرون فريكونس. دونك هنا لا ديريفي تاع كيو اس خرجه جي اوميغا هكذا. دونك خرج جي اوميغا. ما فهمتش هذا البوان. كيو اس سي ان سينيال اللي عنده ان كونتينيو سبيكترال هكذا. دونك ما فيش فريكونس واحد، دونك فيه بليزيور فريكونس. دونك هو مشكل ولا مكومبوزي دو ديفيرون سينيو سينوزويدو هكذا دابري التيوريم تاع فوريي. اي سينيال نقدر ناناليزي ولا نحلو الى مجموع تاع دي سينيال سينوزويدو. اي ولا لا؟ دونك 10 هرتز 100 هرتز 1000 هرتز 50 2000 هرتز 3000 هرتز. دونك هادو كاع مع بعضهم يشكلوا لي هاد السينيال تاعي كيو اس هكذا. وكي ندير لا ديريفي تاع ان سينيال سينوزويدو ولا سينوزويدال واش تعطي لا ديريفي تاعو؟ يعني داخل كوسينوس جي اوميغا. تعرفوا هذه ولا لا؟ لا ما نعرفوش هذه. لا ديريفي تاع كي نعبر على سينيال نعبر عليه بالاكسبونونسيال. تكون ان سينيال عنده اون بيريود ولا عنده اون فريكونس اوميغا نقدر نكتبو اكسبونونسيال ولا باردون لومبليتود تاعو فوا ديكسبونونسيال جي اوميغا تي. نعتبر هذه كيو اس تاعي هكذا. نعطيها اون امبليتود كيو اس فوا اكسبونونسيال جي اوميغا تي. تقولي جامي تلاقيتو بهذه؟ جامي تلاقيتو بهذه هذه كاع هذيك كاع كيما راكم جامي شفتو هذيك الاكسبرسيون بلي سينيال سينوزويدال تقدر تعبر عليه بهذه الطريقه بزوج لي زيكسبونونسيال ماشي صح ولا تكون عندك اون فاز اذا حبيت دير فاز زيرو ولا فاز انيسيال. حنا ما نعقلوش اوميغا حنا نعتبروا بلي لا فاز انيسيال هي زيرو جي اوميغا تي. دونك جي هي نومبر ايماجينير اوميغا اللي هي الفريكونس تاعي والتي اللي هو لو طون هكذا. هذه تقدر نكتبها كيو اس اكسبونونسيال باردون كيو اس كوس اوميغا تي بلس جي سينوس اوميغا تي. هذه بعد نقرا عليها واحد هاد لا نوسيون امبورطون بزاف هكذا. دونك حنا تهمنا هذه كيو اس ديال اكسبونونسيال جي اوميغا تي. دونك هذه كي ديري فيها كندير دي كيو اس سور دي تي واش يخرج لك؟ جي اوميغا هي كونستون. واش يخرج لي من الاكسبونونسيال؟ جي اوميغا. تعرفوا لا ديريفي تاع الاكسبونونسيال. دونك جي اوميغا فوا اكسبونونسيال جي اوميغا تي. جي اوميغا تي. دونك دي كيو اس سور دي تي تعطيني شنو كيفاش نكتبها؟ كيفاش نقدر نكتبها؟
كيو اس جي اوميغا كيو اس فوا جي اوميغا. دونك جي اوميغا فوا كيو. مم. دونك اي سينيال سينوزويدال لا ديريفي تاعو واش تعطيك لو ميم سينيال هذايا ملتيبلي في جي اوميغا. دوبل ديريفي تعطيك موا اوميغا او كاري. الانتيغرال تعطيك 1 سير جي اوميغا. خلاص راح نرجع السيركي تاعي. دونك لا ديريفي تاع كيو اس دي تي تعطيني جي اوميغا. اوميغا هي لا فاريابل تاعي هنايا فوا كيو اس. دونك نكملو. دونك هنا واش كتبت لا سورتي تاعي. دونك كتبت لا فورمول تاعي على شكل فونكسيون دو ترونسفير. دونك signal de sortie divisé à la signal d'entrée. Donc V0 divisé par QS est égal à. Donc j'ai oméga, je vais mettre de côté. تعطيني موا بون ديفيزيت كلش بون باردون. جبت جي اوميغا وي كيما قلت لكم مع ار 0 وثاني درت حاجه ملتيبليت في سي 0 وقسمت على سي 0 هكذا. دونك جي اوميغا تجي هنايا تولي لي ار 0 جي اوميغا وبعد ضربت في سي 0 وقسمت على سي 0 شنو ما درت والو هكذا. دونك جبت ندير بها سي زيرو. دوك تفهم. دونك جبت موا 1 سي 0 وحدها وخرج لي هذا الرابور. دونك جي ار 0 سي 0 اوميغا على 1 بلس جي ار 0 سي 0 اوميغا. دونك واش رايكم في هذا لو تاب؟ هذا لو تاب جي ار 0 سي 0 اوميغا على 1 سور جي ار 0 سي 0 اوميغا. تاع لا فورميل تاع اسمه نسيت قريناهم قبل. واش قلت لي؟ ما سمعتش مليح. قلت لك فتنعني في لي فيلتر هذوما فورميل تاع قيمه باس بوند هذا باس بوند ولا باس في اسمه هذا كوب بوند ولا اسمه واحده من الزوج. لا هو كوب بوند باس. باس بوند تكون اوميغا تاعو تكون دوزيام دوغري تكون اوميغا وكاري. باسكو علاش باس او هذا عنده دو سوليسيون. باس بون باس او ولا باس او هذا باس شنو باس او باس او. دونك باس او. دونك لامبيدونس باراليل تاع ار 0 زائد سي 0 سو كونفورت كوم ان فيلتر باس. دونك لا فريكونس كوبير تاعو لا فريكونس كوبير سوا باس او ولا باس با هي 1 sur 2 بي ملتيبليكاسيون تاع ار 0 سي 0 هكذا. دونك سي 0 عندي ار 0 ما عنديش و اف موان 3 ديسيبل عندي ولا لا؟ عندي اللي تحقوه يكون عندي شحال مينيموم هذاك شحال 5 هرتز. 5 هرتز. دونك قلنا لابون تاعي حابه تبدا من 5 بلس 7 كيلو. دونك نجبد ار 0 1 sur 2 بي سي 0 اف 3 ديسيبل روبلاسي ديالو ب 1 نانو فاراد. لا فريكونس ب 5 هرتز كاين ريزيستونس تاع 31.8 ميجا اوم وناخذوها 32 ميجا اوم هكذا. دونك ريبونديت على الشق الاول تاع السؤال. دونك لقينا 32 ميجا هرتز. دونك هذا الاول يخدم لي ولا يدير لي ان سينيال باس او. ان سينيال باس او اللي يبدا من 5 هرتز ويروح. دونك واش نحيت هنايا وشنو هي لا بوند اللي نحيتها اللي سبريميتها من 0 ل 5 من الساكن لتحت. صح من 5 لتحت سبريميتها صح. دونك واش بقات لي سيبريمي الفوقانيه من 6 للفوق. دونك واش من فيتر لازم لي باس او باس با. باس با دونك نسحق واحد يجوز لي من 7 كيلو لتحت دونك نحتاج ان باس با. دونك دوكا نروح النص تاع السيركوي تاعي الاولاني. دونك عندي يو اس هي كيو اس مع ار ا مع سي اس. شيخ مادام عندنا قلنا نقدروا نديروهم اون باراليل شيخ كيما لا شكون ار ا سي اس وي تقدر ديرهم اون باراليل نديروهم اون باراليل ونخدموا كيما درنا في الاول
شيخ قلت لنا نحتاج في التالي، قلت لنا نحتاج فلتر باس باق، قلت لنا لي يفوت لي من 7000 لتحت، كيفاش لتحت ولا للفوق؟ لتحت ولا للفوق شغل؟ يسوبريمي الفوق ويجوز لتحت، سيستم باس با يجوز لتحت. يجوز من 7 كيلو لتحت. بعدا باش يدوز لو رول تاع دوزيام فلتر يزيد ينحي لي من الساك لتحت، وتبقى لي غير لابود من الساك للساك. دونك كيما قال الزميل تاعكم ار ان مع سي اس نقدر نديرهم باراليل. دونك هنا برك عندي السينيال دونطري تاعي هو توجور اي اس، السينيال سورتي تاعي هنا وشنو هو؟ في اس شيخ في في زيرو في زيرو. فوالا قلنا نخدم غير في هذا النص، غير في هاد لابارتي من السيركوي. تسمى زيرو زيرو. قلتش كدير زيرو، كيدير ار ان باراليل مع سي اس. السينيال سورتي تاعك شنو هو؟ في ان هو في ان. دونك في ان هو السينيال سورتي تاعي، السينيال دونطري اي اس، والسيركوي تاعي فيه ار ان سي اس. دونك هذا نقدر نخرج فونكسيون ترونسفير تاعي. صح نجو هنايا. دونك هنايا راني مديطاي شويه. بون لي اوت فريكونس 7 كيلو 7 كيلو هرتز. بون هنايا كيما من قبل، دونك لامبيدونس 1 sur جي اس اوميغا est assez faible et donc on doit la prendre en considération. دونك من قبل قلت لكم جي اس اوميغا هذه نعتبرها كبيره بزاف، دونك نيجليجيها devant R1. مي كوم راني في لا اوت فريكونس دونك لامبيدونس تاعها تكون صغيره، دونك معناتها كاين كورون راح يجوز فيها. هاي دونك في هذه الحاله اي اس ماشي هو راح يجوز لي في ار ان، اي اس هو لا سوم تاع واش حيجوز في سي اس واش حيجوز في ار ان هكذا. دونك هنا لا لوا دينو اي اس تيغال اي سي اس بلس اي ار ان، ولا لوا دون في ان تيغال ار ان اي ار ان. باسكو علاش في ان مابليكي على سي اس ومابليكي على ار ان. هي كان جاتنا في الاخر كون درنا كيما قال الزميل تاعكم ار ان بارل مع سي اس، معليش. دونك لوا دينو في ان قلنا راهي مابليكي على ار ان، دونك لا لوا دون ار ان فوا ار ان مابليكي ثاني على سي اس، دونك بلا ميم نفس الشيء بلا لوا دون اي سي اس فوا لامبيدونس تاع سي اس 1 sur جي سي اس اوميغا. دونك هنايا عندي نرومبلاسي في لا لوا دينو تاعي، دونك اي اس هي اي سي اس معناتها الكورون اللي يجوز كوندونساتور، دونك نرومبلاسي في 1 فوا سو جي اس اوميغا بلس اي ار 1. دونك انا خرجت اي اس اون فونكسيون ديال اي ار 1. عندي هنايا باردون نزيد نعوض في 1 فوالا في 1 نعوضها ب ار 1 فوا اي ار 1 من هنايا. واش نلقى اي ار 1 sur اي اس est égal à كيو ار 1 sur كيو اس. بون هنايا بون لا سورتي ماشي في 1 تاع الفلتر تاعي، لا سورتي هي اي ار 1. وتجي مفهومه خير ولا لا؟ حجروني بلي كورون، دونك عندي كورون اي اس. وحاجه ثانيه هو البارامتر تاعي اللي يجوز من بريمي سيركوي دوزيام سيركوي هو الكورون هكذا. دونك دو بريفيرونس ناخذ الكورون اي ار 1 دقيقه برك، ناخذ هو لا سورتي تاع الفلتر تاعي. وي شكون جا حسيني شيخ كي نديرهم اون باراليل صافي يبقى لنا يولي عندنا كورون واحد برك اللي هو اي اس. وي ابارامون مشكله عيانه تاع باراليل. بونسكو كنديرهم باراليل تقعد لك لا طونسيون في 1 برك. وبعد جربها وشوف. دونك هنا راني خادم بلي كورون، دونك نعاود برك باش ما تبحروش معايا. دونك اذا هنا لا ديالنا دونك كورون توتال اي اس تاع الكابتور هو الكورون يجوز سي اس. بون اون بارتي تروح لا كاباسيتي سي اس، اون بارتي تروح لا ريسبونس ار 1، وهذا اللي تروح لا ريسبونس ار 1 هي اللي تكمل دوزيام سيركوي هكذا. دونك هو البارامتر سورتي تاعي اللي ندير به لا فونكسيون ترونسفير. بون ندير لا لوا دون في اي تيغال ار 1 فوا ار 1، وهي ثاني اي سي اس فوا لامبيدونس تاع سي اس. دونك نخرج اي اس هنايا
اي سي اس نعوضها، اي سي اس هاي اللي كنا نعوضها في ان فوا جي اس اوميغا، هي ار ان نخليها في ان نعوضها بار ان فوا ار ان كما تشوفوا هنا. دونك هنايا نخرج هذا الرابور اي ار ان اللي هو السينيال دو سورتي تاعي، هذا الفلتر ديفيزي سور السينيال دونطري اللي هو اي اس est égal à 1 sur الله واش يخرج لي مع الاخر 1 sur 1 بلس جي ار 1 سي اس اوميغا هكذا. دونك يقول اي ار 1 sur اي اس لا ميم شوز كيما نقول كيو ار 1 فوا كيو باسكو حملتيبليهم في لو ميم انترفال دو طون. صح دونك نملتيبليهم في لو ميم انترفال دو طون باش نروح من الكورون لا شارج. دونك هذا كيما تشوفوا فيه وشنو هو هاد لا فونكسيون ترونسفير اصبر باسبور. Donc R1 en parallèle de ZCS se comporte comme un filtre passe-bas avec F-3 décibels كما شفنا مقبل في الباس او 1 sur 2 pi R1 CS. نفس الطريقة نخرج R1 CS لقيناها 1 نانو فاراد ولا كيكون في الاكزرسيس 1 نانو فاراد. F-3 décibels شحال نخيرها 7 كيلو هرتز. دونك كنسيفيت الباس با نخير لا فريكونس ماكس اللي يحبس فيها السيركوي تاعي. شحال نلقاها نلقاها 22.74 كيلو، نخيرو 22.6 كيلو. دونك هكذا خلصت الاكزرسيس تاعنا. اللي عنده سؤال كيما الار 1 والسي اس ما نشوفو فيهم ميم كورون، تسمى ما نقدروش نديرو هذيك الساعه باراليل. لا نقدر. علاش كل اللي قال لك الباراليل لازم يجوز فيهم ميم كورون؟ بالعكس الباراليل كل واحد كل كومبوزي يجوز فيه الكورون تاعو. باراليل وعلاش؟ باسكو لي طونسيون اللي مطبقين عليهم لي ميم يتلاقاو هنا في 1 وبيزوج عندهم زيرو هنايا وزيرو هنايا. سي بو سا نديرهم باراليل هكذا. شيخ نقدروا نديرو مينيمال في البوان تاع في 1. دير ميلمان بون تحل هنا نفس الشيء، سواء دير ميلمان ولا تكالكولي لامبيدونس باراليل. الهدف تاعك كيما كيما دار ميلمان معناتها حاب تلقى في 1 مي كيما شفنا حنا ان الهدف تاعي نلقى الكورون يجوز ار 1 باش علاش لا فونكسيون ترونسفير تاعي تكون كورون اللي يجوز ار 1 ويروح للدوزيام سيركوي ديفيزي بار اي اس. دونك راني حاب نلقى اي ار 1 هكذا. دونك دو بريفيرونس نديرو كيما راني داير انا هنايا، ولا جرب ما باليش نقدر نكون غلط. جرب دير ميلمان ولا دير الريست امبيدونس باراليل وشوف بدات تلقى تاع اي ار 1. مي انا تبان لي واش راني داير انا خير والله اعلم. شكون اللي عنده سؤال في داخل؟ شكون اللي عنده سؤال قبل ما نختموا؟ نزيدو من بعد نكملو تيدي لي مرة ولا صاي ولا هذه نديرو كل العشيه تيدي. لا قضي تيدي سي بون. بقالنا تيدي نيميرو 8. قلتنا ما نبيش اسكو نكملو ولا لا. السمانه الجايه ان شاء الله. بون من 3 الخميس ما نكونش ديسپونيبل، دونك نحاول ان شاء الله نديرو سيونس سواء الحد سواء الاثنين ولا ممكن حتى السبت ان شاء الله. شيخ بون اذا ما درناش الصباح نقدروا نديروها العشيه من 5 وهبط ممكن. محتاج كونفيرمي لكم. دونك اذا ما عندكمش سؤال نختموا ونكملوا العشيه الكون ان شاء الله. ان شاء الله. شيخ صح.